كيفاش تلقى ال niche، كيفاش تخدم بال niche، كيفاش تلقى ال niche. غنقول لك اخويا واخا انا ال niche راه تقدر تعطى الله المصادر فين تقلب على niche، غا يوتيوب يعطيك افكار ديال ال niche. خصك غير السلعة تكون efficace وتكون فكرة جديدة، ماشي واحد باع ليا السنطات الدار كلشي بغا يبيع السنطات ديال الدار. اللهم لا بغا يوريك شي حاجة ديال النصب والاحتيال، هذيك هضره اخرى. يلا عطينا اش بغا يوريك هذا المصدر، هاد المدرسة اش بغا توري. مصدر موثوق هو المفيد، هادشي اللي كاين اخويا اشرف. خويا انا بطبيعة الحال ما يمكنش تقول لي انا ميتا Blueprint، واحد بغا يقريني فيسبوك انا احسن من الفيسبوك، ما يمكنش، ما تدخلش ليا لدماغي. غادي تيقها شي واحد ما عنده حتى خبره في الحياة، باقي يلاه تيكتشف ذاته. فما غاديش دابا، حيت هو ما اقوله تنحاول ان نعلمك بطريقة رخيصة، حيت راه تقدر تعلمها بطريقة غالية ولكن غتخسر فلوس وعاد the hardest way، تعلمها بالطريقة الصعيبه. كنحاول نعطيك طريقه بسيطة، تنقول لك اخويا سير قرا عند فيسبوك، سير قرا عند Skillshop، سير صوب store، راه هادشي صافي. غتقول لي شي حاجة من غير هادشي، كيفاش نلقى ال produit، كيفاش غتلقى ال produit؟ عطا الله produit غتشوفو انت غيبان لك واش مزيان غتيستيه. خويا تيستي produit قبل ما تشريه، تدير dummy ads، دير ads ديال produit انت باقي كاع ما شريتيه، وشوف واش الناس كي باغيين يشريو، وديك الساعة دخلوا للمغرب ولا شوف واش بغيتي دير به. دير انت باقي انت بغيتي تشوف واش غادي يكونوا عندك ال purchase فيه. السلام عليكم امين، اطلب منك التحدث لنا عن المجال التجارة بعيدا عن العالم الرقمي. ايوا التجارة خويا بعيدا عن العالم الرقمي الان اصبح من الضروري العالم الرقمي. السي عبد العالي اللي ما تيوظفش العالم الرقمي في التجارة ديالو غادي التجارة ديالو ما غتزيدش لقدام. وين يلا يلا فهمتيني، ما غيزيدش لقدام. دابا التجارة شوف الرقمي اصبح ضرورة في التجارة، ولهذا الناس اللي كيديروا التجارة، كنتي droguerie، كنتي كتبيع الحوايج، كنتي راه خاصك توفر سميتو الرقمي. لان عندي امثلة حقيقية على ناس اللي كانوا بساط وملي يدخلوا للمجال الرقمي حيت عندهم خبره، وهذا الحمد لله راه وصلوا لواحد المكانة كبيرة جدا في مجال التجارة. وناس اللي بداو غير droguerie، كان ناس غير droguerie. انا تنهضر معاكم وما تنهضرش عن الفراغ، اللهم بارك. دابا راه ولاو تيضاهيو bricolage، mister bricolage، ولاو تيضاهيو mister bricolage، بداو غا سميتو، ولكن وظفوا التقني، وظفوا الرقمي. فلهذا اخي الكريم خاص ضروري المجال الرقمي يكون في مستوى التجارة ديالكم. ممكن تتعلم ولا ما كنتيش تتعلم، الحاج كنتي كتفرج فيا عندك وليدات، سير دخلهم يقراو هذا الشيء يعاونوك في خدمتك. انت ما بقى عندك الراس، ما بقى عندك الراس اللي يفرع على راسك. ما دخل وليداتك، وليدات الخوادريه، شي حد اللي يدخل ويقرا، خسر عليه شوية الفلوس ماشي مشكل، ودخلو عندك المحل خليه يشد لك هادشي. والله لان هاد الناس كيديروا التجارة، هاد الناس راه عندهم 90% الخدمة، راه خاصها 10% راه ساهله. حيت راه الصعيب هو دير التجارة، ما بقاتش في الرقمية والتسويق. تلك الفكرة ان الرقمي هو الذي يثير، راه هو مهم ولكن ماشي هو الاساس. الاهم هو تكون تعرف التجارة، والناس اللي كيديروا التجارة تيعرفوا هادشي. نصيحة باش نبدا نقرا ال commerce، حيت اول مرة ماشي بحال انني كنمارسها. لا خويا، انت كتمارسها اذا انت قاريها. التجربة افضل من النظري. انت كتاجر، وراه قلناها في 2019 ونعاودوها ثاني، راه الناس اللي كيديروا التجارة راه نتوما ناس اللي عندكم 90% 80% سي 80% ديال ال e-commerce في المغرب ولا في اي بلاد. راه انت عندك التجربة. دابا هاد الشباب هادو عندهم النظري ما عندهمش التطبيقي. انت ولد التجارة، اذا انت اش خاصك في هاد ال e-commerce؟ تعلم تصاوب store، تعلم ال ads، confirmation، كيفاش تهضر مع ال client. انت راه تضل تهضر مع ال client، انت كتبيع لل client في الارض الواقع، بغى يغلبك واحد في المواقع، واش فهمتيني؟ انت تعرف، انت تجيب، انت عندك القهوة، انت تعرف السلعة منين تجيبها بثمن مزيان. راه تيقول لك الربح في الشراء ماشي في البيع. انت تعرف منين تجيب السلعة، عندك les fournisseurs ديالك، تقدر تجيب سلعه جديدة، يعني طريقه تسوقها لا اعتقد انها تكون صعيبة عليك. سمعني يا الشريف، كاينين الناس اللي كنتلاقى معاهم اولا تيكونوا ناس كبار في العمر وتيتفرجوا فيا، ولكن كيجيهم هادشي صعيب، تيقول لك والله الا اخا امين هضرتك معقولة، ولكن هي راه كنشوفوا الدراري تيهضروا في التجارة هي تيربعوا، وراه فعلا، ولكن حنا راه الله يكون في العوان، حنا بعاد على هادشي. خويا عندك ولدك، عندك ولدك بنتك، شوف ولدك بنتك ولاد الوقت يعاونك. انت غتعاون باك في المشروع، انت غتعاون، ماشي بالضروري انت جيب عمك، ولد عمك، ولد خالتك، ناس اللي واخا انت تكون كبير في العمر. اذا هذا السيد بغى يشد لك واحد الحاجة وانت عندك حاجة، وزيد طور هذاك المشروع، زيد كبرو. خويا ال risque باقي فيه ما يدار. باقي. شوف اخويا راه اي مجال فيه ما يدار، اي مجال عنده التحديد. راه هضرنا في هادشي خصنا نقولوا راه نعاودو. راه قلنا اي مجال فيه تجديد، راه اي حاجة ما يمكنش تبقى خدامه ديما طول العمر. داكشي اللي شرح شي واحد X في واحد العام راه ما غيخدمش لك العمر كامل. اي مجال عنده تجديد، كاينين تحديات. انت تخدم ال reskin اي في Google Play ولا تيعيق تيسد، كاين des bypass، ما غادي كاين bypass ات، ما يمكنش يكون هادشي. دابا غير انت علاش ما كتقدرش، علاش انت ما كتقدرش تسير الجديد؟ لانك applicable، انت انسان لانك انت applicable، انت خصك تشوف واحد. لانك علاش انت applicable؟ لانك انت ما كتفهمش، تيخصك واحد اللي يجي يوريك ويقول لك cliquer هنا وتشقلب هنا. ال domaine ما بغاش هكا، ال domaine بغاك اخويا انت تطور راسك. وباش نطور راسي اخا امين خاصك انت تكون راسك. باش نكون راسي اخا امين راه داكشي علاش قلت لك اخويا، احنا هضرنا قبيلة في اللي بدينا هذا ال live، بدينا بواحد الموضوع ديال واحد الاخ طرح واحد السؤال وقلنا ال SEO، وقلت لكم شفتوا ال SEO راه كنا تنقولوا راه خصكم ادوات، وكنا تنهضروا على انه خصك تعرف تصاوب site web، تعرف دير ad، تعرف دير copywriting، تعرف هادي، تعرف شوية تقرا في التكنيك، يكون عندك شوية من التكنيك. راه هما الدورات ديالي على فيسبوك شاهدين، كنت ندير live ات تنشرح ما هو adresse IP، وتيضحكوا عليا عباد الله، تيقول لك اشنو هو ال adresse، اش جاب ال IP لل e-commerce، اش تيرجع هذا. كنت حيت ديك الساعة كنعطيك الادوات. واش انت اخويا ما تتعرفش حتى اشنا هي tunnel DNS، وتتقول لي بلوكاوني جوجل داروا ليا، ايوا راه bien sûr ما تلقاش حل، حيت bien sûr انت ما عندكش الادوات التقنية. كاين شي حوايج في راسكم الناس راه تياخذوا معايا des consultings على des حوايج اللي بالنسبة ل un IT guy راه banal. علاش؟ غير حيت السيد ما تيقلب، حيت السيد ماشي IT. واش واحد مثلا تيجي تيقول لك انا بغيت نبدل ال DNS، nom domaine ديال ال DNS ديال ال serveur، كتجي هو بالنسبة ليه شي حاجة، كتجي هو بالنسبة ليه شي حاجة ما يمكنش، فهمتيني؟ يعني هو الا باناوي صافي هو وحل، هو ما يقدرش، هو ما يقدرش يلقى حل، ما يقدرش يلقى حل لانه ما عندوش ادوات باش يلقى حل. ولهذا خوتي راه ديما تنقولوا ان ال domaine ديال الخدمة sur internet تيخصنا bien sûr اننا نقلبوا على حلول. وانا كنهضر معكم باش حيت بنادم يقدر تيعتبرني فيا الجعجعه، تنهضر بزاف تيقولوها ليا. انا غنوريكم، انا دابا تنقلب في la page ديالي في فيسبوك، انا تنقلب دابا ونجبد لكم الدروس انا اللي كنت ندير، ها هما في الخدمة، وقلت لكم غندير. ولكن شوف كدير حتى واحد ما تيتابع، تيطلع لك الدم، كتزيد في حالك، كتزيد في حالك. هذا هو اللي تيوقع. انا كنشوف وانا غنجبد لكم، نشوف الاسئلة ونجبد لكم هادشي باش نوريكم هادشي راه ماشي وليد للساعة، هادشي اللي كنهضروا فيه راه ماشي عاد درناه، هادشي راه تنهضروا فيه راه شحال هادي باش شرحتو، وشحال هادي كنت تنحطو وتنقول لكم الاخوان ها الله يرحم الوالدين، هاني لقيت راسي. هذا ها live فيه ساعة و19. شوف الدرس الاول في مفاهيم عامة حول الشبكات. هادشي راه خاصك اخويا تخدم في اونلاين، احق الرب المعبود لا خاصك هادشي. ها الدورة الاساسيات اللي العاملة في الانترنت، الدرس الثاني جزء من المفاهيم العامة. الله، وهادشي انت ما عندكش الوقت تقراه، انت باغي الدولار، انت ما عندكش الوقت تقرا هادشي، انت بغيتي الفلوس زربان، انت بغيتي الفلوس زربان. ايوا راه ما غديرش لا فلوس لا توزع، غتبقى ديما انت واقف، ديما واقف على شي واحد. ها هما اعلان عن الدورة التكوينيه الشهر المقبل، بنادم خاري عليك بالضحك. ما تجيش تلومني يا خويا، وما تجيش تقول امير راغب راه ما تعطيش المعلومة، تنعطيه ملي تنعطيه ما تلقاش اللي كيسمع، ما كنلقاش اللي كيسمع. المهم ما علينا.